بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس 28 من دروس العقيدة والإعجاز، وقد وصلنا في الدرس الماضي إلى سلسلة من الموضوعات الفرعية المتعلقة بالشهوة، والشهوة أحد مقومات التكليف. وقبلها تحدثنا عن الفطرة، وقبلها تحدثنا عن العقل، وقبلها تحدثنا عن الكون. فالكون والعقل والفطرة والشهوة من مقومات التكليف. فالإنسان هو المخلوق الأول، لقوله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. والإنسان هو المخلوق المكرم، ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. والإنسان هو المخلوق المكلف، مكلف عبادة الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما كلفنا ربنا أن نعبده إلا وأعطانا مؤهلات هذه العبادة، مقومات هذا التكليف. في رأس هذه المقومات هذا الكون الذي ينطق بوجود الله ووحدانيته وكماله. أعطانا عقلاً كأداة كافية لمعرفة الله من خلال الكون. أعطانا فطرة كأداة كافية لمعرفة خطئنا. أعطانا شهوة كقوة دافعة نرقى بها إلى رب الأرض والسماوات. وقد أمضينا دروساً عديدة حول موضوع الشهوة، وننتقل الآن إلى مقوم جديد من مقومات التكليف، ألا وهو الاختيار. أنت مخير، وما من عقيدة شلت الأمة وأخرتها كعقيدة الجبر، أي أن تتوهم أن الله أجبرك على أفعالك. لو أن الله أجبر عباده على الطاعة لبطل الثواب، ولو أنه أجبرهم على المعصية لبطل العقاب، ولو أنه تركهم هملاً لكان عجزاً في القدرة. إن الله أمر عباده تخييراً ونهاهم تحذيراً، وكلف يسيراً ولم يكلف عسيراً، وأعطى على القليل كثيراً، ولم يعص مغلوباً ولم يطع مكرها. التقريب مدرسة. في أول يوم من العام الدراسي جمع الطلاب في الباحة، وتلا المدير على الطلاب أسماء الناجحين في آخر العام مقدماً، وأسماء الراسبين. هل يستطيع طالب أن يدرس؟ هذا مصيره خلاص.
لا الذي نجح سيدرس ولا الذي رسب سيدرس. عقيدة الجبر عقيدة شلت الأمة، في أوهام معشعشة في أذهان الناس أنه كل شيء منتهي، الله كتب على إنسان الشقاء أو السعادة. لا، اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. إنا هديناه السبيل، هو إما شاكرا وإما كفورا، مخير، ولكل وجهة هو موليها، هو فاستبقوا الخيرات. بيقدر راكب بمركبة يخاطب راكب في المقعد الخلفي، يقول له خذ اليمين أنو يمين، حدث السائق. ولكل وجهة هو موليها، على من تعود هو؟ إن أعدتها على الله بينشأ بالآية تناقض، فاستبقوا الخيرات، ما بيدي يا ربي، بيدك الأمر. لا، ولكل وجهة الإنسان موليها، اختياره هذا. طبعا في موقف حاسم لسيدنا عمر لما جاءوا له بشارب خمر فقال أقيموا عليه الحد. طبعا الباطل قديم، يعني الإنسان بيميل إلى أن يعزو أخطاءه إلى غيره. اسأل طالب راسب لماذا رسبت؟ يقول لك الأستاذ مو معقول إطلاقا، هو ما عليه شيء بس الأستاذ. السؤال غير معقول، المنهاج غير معقول. لما لا تقول أنا كسلان، أنا ما درست؟ دائما الإنسان يريد أن يعزو أخطاءه إلى غيره، كالنعامة تماما تخفي رأسها في الرمال وتنسى أنها من خطئها صادها الصياد. وهذا مرض مستشري. لو وجدنا حفرة في الطريق ماذا نقول للاستعمار؟ في عنا مشجب منعلق عليه كل أخطائنا، الاستعمار، الصهيونية، الإمبريالية. لا، نحن مخطئون، هي أخطائنا أودت بنا إلى ما نحن عليه. ما في جرأة، يجب أن تكون جريء، أن تقول أنا أخطأت. اسأل طالب ما نجح، يقول لك الله ما كتب لي. ليش أنت ما درست؟ لما لا تقول لم أدرس، الله ما كتبني؟ ما آن الأوان، هذا أمر الله، ترتيب سيدك. كل إنسان يقع في خطأ، يقصر، لا يؤدي واجب، لا يتقن عمله، لا يحتاط، لا يأخذ بالأسباب، ويأتي جزاء التقصير، جزاء الإهمال، جزاء عدم الأخذ بالأسباب، جزاء الجهل. يقول هذا من إرادة الله. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. أيها الإخوة، أنا لا أبالغ، هذا الموضوع أنا أعده أخطر موضوع في العقيدة، لمجرد أن تتوهم أنه كل شيء منتهي. الشقي شقي والسعيد سعيد وما في أمل. لما العمل؟ لما الأمر أساساً؟ لما النهي؟ بربكم بشكل صريح. لو قسنا عرض كتف إنسان، يعني قد يكون 63.8 ميلي، بنينا جدارين الفراغ بينهما 63.8 ميلي، فإذا سار هذا الإنسان بين الجدارين، الجدار الأيمن يلامس كتفه الأيمن والجدار الأيسر يلامس كتفه الأيسر.
قلنا له رجاء خذ اليمين، في يمين هون، إذا في طريق ممر إجباري وما في أي مسافة للاختيار الأمر له معنى. اسمعوا الدليل: لمجرد وجود الأمر في القرآن الكريم ولمجرد وجود النهي في القرآن الكريم أنت مخير. لو لم تكن مخيراً ما كان في معنى إطلاقاً للأمر والنهي. واضحة الفكرة؟ لمجرد وجود الأمر في القرآن الكريم أنت مخير، ولمجرد وجود النهي في القرآن الكريم أنت مخير. إنا هديناه السبيل إما شاكراً وإما كفوراً، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أما الآية الأصل في أن الإنسان مخير، الأصل في هذا الباب: وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. هذه الآية أليست كافية؟ أليس هذا كلام الله؟ أليس هذا توجيه الله عز وجل؟ أنت مخير، لكن البحث يحتاج إلى تفصيل. أنت مخير في ماذا؟ والحقيقة الدقيقة أنت مسير ومخير. بماذا أنت مسير؟ مين منكم عرضوا عليه يكون ذكر أو أنثى فاختار أن يكون ذكراً، أو الأنثى اختارت أن تكون أنثى؟ ولا واحد. أنت مسير في كونك ذكراً أو أنثى، أليس كذلك؟ أنت بهذا مسير. ولكن لو كشف الله لك الغطاء لوجدت أنه ليس في إمكانك إلا أن تكون كما سيرك الله إليه. ليس في الإمكان أبدع مما كان، أي ليس في إمكاني أفضل مما أعطاني. لو كشف الله لك الغطاء لكانت الحكمة المطلقة أن تكون ذكراً، ولو كشف الغطاء للأنثى لكانت الحكمة المطلقة أن تكون أنثى. فأنت في كونك ذكر أو أنثى أنت مسير. من منكم اختار أمه وأباه؟ وأنت مسير في أمك وأبيك. من كان مخيراً في اختيار مكان ولادته؟ إنسان ولد في دمشق، إنسان في شيكاغو، وأنت مسير في مكان ولادتك. ونحن جميعاً يعني بالقرن العشرين وجدنا، وبعد 100 عام ما في واحد من الحاضرين على سطح الأرض، وقبل 100 عام ما في واحد في كل هذا اللقاء الطيب كان على سطح الأرض. أنت مسير في زمن ولادتك، مسير في كونك ذكر أو أنثى، في أمك وأبيك، في مكان ولادتك، في زمن ولادتك. أنت ذو قامة مديدة، شيء رائع. هل كنت مخيراً بها؟ أنت ذو قامة ليست مديدة، هل أنت مخير؟ أنت لونك أبيض، في إنسان لونه ملون، مخير؟ أبداً. شكلك، لونك، خصائصك، عندك سرعة بديهة، عندك ذاكرة قوية، عندك قوة فهم،
عندك محاكمة دقيقة، يعني خصائصك قدراتك أنت بها مسير. أما أخطر ما ينبغي أن نعرفه في موضوع المسير أن الذي ساقه الله إليك أو الذي أقامك الله به هو أفضل شيء يمكن أن يكون مسعداً لك وحافظاً لك. لذلك البشر جميعاً يوم القيامة وقد كشف لهم الغطاء يلخصون علاقتهم بالله بآية تقول: وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وهذا معنى بعض الأقوال: لو كشف الغطاء لاخترتم الواقع. أنت مسير في كونك ذكراً أو أنثى، في أمك وأبيك، في مكان ولادتك، في زمن ولادتك، في خصائصك. أما فيما أنت مكلف به أنت مخير. الله عز وجل أمرك بالصلاة، أنت مخير تصلي أو لا تصلي. أمرك بالاستقامة، أنت مخير تستقيم أو لا تستقيم. أمرك بالصدق، تصدق أو لا تصدق. أمرك بالعدل، تنصف أو لا تنصف. أمرك أن ترحم من حولك، ترحم أو تقسو. أمرك ببر الوالدين، تبرهما أو تعقهما. أنت مخير فيما كلفت. أمرك أن تطلب العلم، أتيتم إلى هذا المسجد وكل واحد منكم بإمكانه ألا يأتي وأن يجلس في بيته، بل بإمكانه أن يتوجه إلى ملهى، أليس كذلك؟ هذا شيء واقعي. أنت مخير، مخير فيما كلفت، مخير فيما كلفت. إنا هديناه السبيل. الإنسان إما شاكراً وإما كفوراً. من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، ولكل وجهة هو موليها. أنت مخير، ولولا أنك مخير ما كان في معنى إطلاقاً للثواب والعقاب والجنة والنار والتكليف والأمانة، وما كان عملك مثمن إطلاقاً. لو معك جهاز هاتف متطور جداً، واحد شهر عليك لا سمح الله مسدس وقال: أعطيني هذا الجهاز أو أقتلك، تعطيه إياه، هل تشعر أن هذا عمل طيب قمت به؟ بتحس هيك بنشوة الإيمان أنه قدمت له هاتف محروق قلبك منه لأنه أجبرت على ذلك. يعني بدي أقول لكم كلمة: لو أن الله أراد أن نؤمن جميعاً لآمنا، ولو شاء ربك لآمن من في الأرض جميعاً، ولو شاء ربك لهدى الناس جميعاً. العملية سهلة جداً، الهدى القسري سهل جداً، لكن لا يكون هذا الهدى مسعداً إطلاقاً. رئيس جامعة فكر قال: سوف أجعل نسب النجاح 100%. ما شاء الله. كيف؟ قال: سأوزع على الطلاب أوراق الإجابة وقد طبعت طباعة بالإجابة التامة، وعلى اليسار طبعت بالأحمر علامة 100%. نجمع الطلاب في قاعة، نعطيهم الأوراق، نقول له: اكتب اسمك فقط واخرج، والنتيجة جميع الطلاب ناجحون.
من دون وكلهم أوائل، امتياز امتياز امتياز. ما قيمة هذا النجاح؟ ما قيمة هذا النجاح عند الناس؟ لا قيمة له. ما قيمة هذا النجاح عند الطلاب؟ لا قيمة له. ما قيمة هذا النجاح عند رئاسة الجامعة؟ لا قيمة له. يعني الهدى القسري ما له قيمة أبداً. يعني تصور، وقد يكون طريف، لو كل إنسان نظر لفتاة يفقد بصره، ماذا يفعل الملحدون؟ يغضون البصر. الملحد يخاف على عينه. أساساً الأقوياء يطاعون، هكذا أقوياء الأرض، طغاة الأرض يطاعون، 100% يطاعون. هل هذه الطاعة تسمو بالطائع؟ إطلاقاً. مقهور، مجبور. لو أن الله أراد أن يجبرنا على الطاعة القضية سهلة جداً، لكن هذا الإجبار على الطاعة لا قيمة له إطلاقاً، ولا يقدم ولا يؤخر ولا يسعد ولا يرقى بالإنسان. يرقى بالإنسان أن يأتي الله مختاراً، أن يأتيه طائعاً، أن يأتيه بمبادرة منه، أن يأتيه عن محبة، كأن الله جل جلاله أراد أن تكون العلاقة بينه وبين عباده علاقة حب، يحبهم ويحبونه، يحبهم ويحبونه. ولك أن تفهم جميع الآيات التي في مضمون ولو شاء ربك لهدى الناس جميعاً بهذا المعنى. هذا الهدى القسري لا قيمة له إطلاقاً، ولا يرقى بك ولا يسمو بك ولا يسعدك. أما الذي يسعدك أن تمر أمامك فتاة وبإمكانك أن تملأ عينيك من محاسنها، لكنك خوفاً من الله ومحبة له وطاعة له تغض البصر عنها وتقول إني أخاف الله رب العالمين. بإمكانك ألا تصلي، لكن الوقت شتاء والبرد شديد والفراش وسير ودافئ وسمعت أذان الفجر، جسمك يدعوك أن تبقى نائماً، تنزع عنك الغطاء وتقوم إلى الوضوء وتصلي. أنت مختار، أرادك أن تأتيه مختاراً، أرادك أن تأتيه طائعاً، أراد أن تأتيه بمبادرة منك، أراد أن تكون علاقتك به علاقة حب، علاقة ود. من هنا البشر عباد أو عبيد. عباد جمع عبد الشكر، وعبيد جمع عبد القهر. كل واحد عبد لله، حتى الملحد، حتى الكافر، حتى العاصي، حتى الفاجر. معنى عبد يعني في قبضة الله. بأي لحظة يتجمد الدم في إحدى أوعية الدماغ بيكون بأعلى درجة من الحيوية والنشاط، يقع في الأرض، شلل، يفقد النطق، إلا خسرة في الدماغ، سكتة دماغية. بأي لحظة يضيق الشريان، يشعر بالذبحة الصدرية. بأي لحظة تنمو الخلايا نمواً عشوائياً. مرض تحدى أهل الأرض في أعلى درجة من التقدم. الورم الخبيث حتى الآن مرض عضال لا دواء له. أنت في قبضة الله، أنت بهذه الطريقة عبد قهر. طيب. أما إنسان فكر في هذا الكون، تعرف إلى الله، أقبل عليه، أحبه، قرأ كتابه، أدى عباداته، عمل أعمالاً صالحة لخدمة خلقه،
هذا عبد جمعه عباد، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وما ربك بظلام للعبيد. العبيد جمع عبد القهر، والعباد جمع عبد الشكر، فأنت مخير. ولولا أنك مخير لا قيمة لعملك إطلاقاً إطلاقاً. مرة ثانية، لو أن الله أجبر عباده على الطاعة لبطل الثواب، ولو أجبرهم على المعصية لبطل العقاب، ولو تركهم هملاً لكان عجزاً في القدرة. إن الله أمر عباده تخييراً ونهاهم تحذيراً، وكلف يسيراً ولم يكلف عسيراً، وأعطى على القليل كثيراً. لذلك واحد سأل سيدنا علي رضي الله عنه، قال له: أكان مسيرنا إلى الشام بقضاء من الله وقدر؟ قال: ويحك، لعلك ظننت قضاء لازما وقدرا حاتما، إذن لبطل الوعد والوعيد ولانتفى الثواب والعقاب. إن الله أمر عباده تخييراً ونهاهم تحذيراً، وكلف يسيراً ولم يكلف عسيراً، وأعطى على القليل كثيراً، ولم يعص مغلوباً ولم يطع مكرها. أيها الإخوة، أحياناً الإنسان في بعض آيات القرآن الكريم يحتاج إلى عالم. في آية من يقرأها قراءة أولية قد لا يفهم أبعادها الدقيقة. هذه الآية: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. يعني على ظاهر الآية المعنى مخيف، لكن حقيقة الآية يعني: يا عبادي أنتم تزعمون أنني أجبرتكم على أعمالكم، لو كنت مجبركم على عمل ما لما أجبرتكم إلا على الهدى. لو كان من الممكن أن أجبركم على عمل لأجبرتكم على الهدى. يعني ولو شئنا أن نلغي اختياركم، ولو شئنا أن نلغي تكليفكم، لو شئنا أن نلغي حملكم للأمانة، لو شئنا أن نلغي الرسالة التي كلفتم بها، لو شئنا أن نلغي هويتكم كمخلوق أول قال: يا رب أنا لها للأمانة، حينما قال الله عز وجل: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. لو شئنا أن نلغي اختياركم، لو شئنا أن نلغي تكليفكم، لو شئنا أن نلغي هويتكم، لو شئنا أن نلغي أنكم المخلوق الأول، لو شئنا أن نلغي حمل الأمانة لما أجبرناكم إلا على الهدى، ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها، ولكن أعمالكم ليست من إجبار الله لكم بل من اختياركم، ولذلك سوف تحاسبون عليها وتدفعون الثمن باهظا. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. هذا جزاء عملهم وجزاء جريمتهم وجزاء عدوانهم. لذلك أخطر ما ينبغي أن تعتقده ألا تعزو خطأك لجهة أخرى. يعني أوضح مثل، بل مثل صارخ: طالب ما درس أبداً طبعاً ما حينجح،
فلما رسب قال هذه مشيئة الله، الله عز وجل ما كتب لي النجاح. سبحان الله، ألا تضحك عليه بهذا الكلام؟ هذا كلام مرفوض، وهذا كلام المسلمين. ما تصلي؟ لسه الله ما هداني. طيب ما تستقيم؟ الله ما كتب لي الهدى لسه. طيب ما تصوم رمضان؟ ما في إذن من سيدك. كل أخطاؤه، كل معاصي، كل تقصيراته يعزوها إلى الله، وهي أكبر مشكلة يعاني منها المسلمون. لذلك لا يعدون لأعدائهم العدة. الله عز وجل قال: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. أعدوا لنا ولم نعد لهم. أعدوا لنا أسلحة فتاكة، فأجبروا العالم كله على ثقافتهم وعلى إباحيتهم وعلى أنماط حياتهم. هذه العولمة، هذا أدق مفهوم للعولمة، يعني جهة قوية جدا تفرض ثقافتها وتفلتها وإباحيتها على العالم كله. في تقصير من قبلنا. هم أعدوا لنا، هم يعملون في ظلام الليل ونحن نائمون في ضوء الشمس. أنا أتمنى ألا يفكر إنسان مسلم أن يعزو الخطأ إلى غيره. لو تعمقنا أكثر أخطاء أولادك منك أيها الأب، أيها المعلم، أكثر أخطاء طلابك منك. لا تتهرب من تحمل المسؤولية، كن جريئاً وشجاعاً، قل أنا مخطئ، خطأي في تربية أولادي أودت بهم إلى ما هم عليه. أيها الإخوة، هذا موقف شجاع، موقف جريء أن تتحمل أخطاءك. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. أيها الإخوة، ولكن لا بد من حقيقة، وهي أن الله يعلم ما سيكون. علم كشف لا علم جبر، علم كشف لا علم جبر. أيها الإخوة، يقول النبي عليه الصلاة والسلام في حديث خطير جدا، معنى خطير يعني مصيري: إن الله يلوم على العجز. تستسلم؟ ما بيدنا شيء، انتهينا، أعداءنا أقوياء. هذا خطأ كبير. إن الله يلوم على العجز، ولكن عليك بالكيس. فكر، دبر، خذ بالأسباب، تحرك، استعن بالله ولا تعجز. قال: فإذا غلبك أمر فقل حسبي الله ونعم الوكيل. متى ينبغي أن تقول حسبي الله ونعم الوكيل؟ إذا غلبك أمر، إذا غلبك أمر فقل حسبي الله ونعم الوكيل. يعني المثل الأول: طالب ما درس إطلاقاً بدأ يقول الله ما كتب لي إنجاح. خطأ. الله ما قدر لي النجاح. خطأ. الأستاذ كان ظالم بأسئلته. خطأ. قل أنا ما درست لذلك لم أنجح. هذا الموقف العلمي، الموقف الإيماني، الموقف الأخلاقي. لكن درست دراسة بأعلى درجة، حال بينك وبين تقديم الامتحان مرض مفاجئ، الآن بتقول حسبي الله ونعم الوكيل. فإذا غلبك أمر
فقل حسبي الله ونعم الوكيل. من أنتم؟ فقراء في موسم الحج يتكففون الناس. من أنتم؟ قال نحن المتوكلون. قال كذبتم، المتوكل من ألقى حبة في الأرض ثم توكل على الله. تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وتتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وتتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. هذا هو الإيمان. الإيمان أخذ بالأسباب. الإيمان وأعدوا لهم. الإيمان أن تطور عملك، أن تنمي اختصاصك، أن تنمي خبرتك. الإيمان أن تبحث عن كل ثغرة في حياتك، بعدئذ تقول حسبي الله ونعم الوكيل. بعد أن تستنفد كل الجهود تستسلم لقضاء الله وقدره. الاستسلام لقضاء الله وقدره يكون بعد أن تستنفد الأسباب، وإلا يمكن أن أقول، وأنا لا أتورع عن أن أقول، هناك من الفقراء من فقرهم فقر كسل. عمله غير متقن، مواعيده غير مضبوطة، بضاعته سيئة جدا، ما في اهتمام، ما في إنجاز، ما في متابعة، ما في حسابات دقيقة. طبعاً حيفتقر. هذا فقر الكسل. إياك أن ترى أن هذا الفقر من الله عز وجل، هذا من فعل نفسك. هذا فقر الكسل. ما في إتقان، ما في إنجاز، ما في صدق، ما في أمانة، ما في اهتمام بالطرف الآخر، ما في معاملة طيبة، ما في حسابات دقيقة. طبعاً المحل بيتراجع، والمشترون يتفرقون عن هذا المحل التجاري. يا أخي ما في رزقة، الله مو كاتب لي رزقا بحبحة. هذا كلام مضحك. قل أنا مقصر، أنا نفر الناس من هذا العمل فانصرفوا عني إلى غيري. هذا فقر الكسل. لكن في فقر القدر. إنسان الله امتحنه بعاهة، هذه العاهة تحول بينه وبين أن يكسب رزق وفير. هذا فقر القدر. وسيدنا الصديق افتقر، لكن افتقاره كان افتقار الإنفاق. قال يا أبا بكر ماذا أبقيت لنفسك؟ قال الله ورسوله. هناك فقر الكسل، وهناك فقر القدر، وهناك فقر الإنفاق. فقر الكسل صاحبه مذموم، وفقر القدر صاحبه معذور، وفقر الإنفاق صاحبه محمود. في فقر محمود، وفقر معذور، وفقر مذموم. كنا مرة في مؤتمر إسلامي ضخم في ماليزيا، فألقيت كلمة ووجهت للأمة العربية، والكلمة مؤلمة جدا. قال أنتم في بلادكم تعزون أخطاءكم إلى القدر، وهذا سبب تخلفكم. تعزون أخطاءكم إلى القدر. يا أخي الله ما كتب للأمة النصر. انتظروا النصر، ما بيجي بالانتظار، ما بيجي بالعمل. أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. لكن النمط المسلم المعاصر نمط غير مقبول إطلاقاً، ما بيساوي شيء. قال له يا أخ العرب جمل أجرب. سيدنا عمر سأل صاحبه يا أخ العرب ما تفعل بهذا الجمل؟ قال له أدعو الله أن يشفيه. قال له يا أخي هلا جعلت مع الدعاء قطرانا؟ خذ بالأسباب يا أخي، خذ بالأسباب. هلا جعلت مع الدعاء قطرانا؟ بيسافر ما بيراجع مركبته، يكون فيها أخطاء كبيرة جدا، ماشي بسرعة عالية، ما معه مكابح، عمل حادث، سبحان الله،
هذا قضاء الله وقدره. لا لا لا، هذا جزاء التقصير. القضاء والقدر شيء آخر. لما أنت بتراجع المركبة، بتراجع المكابح، بتراجع العجلات، بتراجع كل شيء بالمركبة، تقول يا رب توكلت عليك، والله لحكمة بالغة بالغة، ولحكمة بالغة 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 صار في حادث. هذا الحادث قضاء وقدر. إياك أن تفهم القضاء والقدر على أن نتائج أخطائك هي قضاء وقدر. نتائج أخطائك جزاء التقصير. والقضاء والقدر حينما تأخذ بكل الأسباب وتتوكل على رب الأرباب، الذي يأتي بعد هذا هو القضاء والقدر. لهذا البحث تتمة إن شاء الله، نبحث هذا في درس قادم. الآن الموضوع العلمي. أيها الإخوة، الغرب يزهو بعالم فيزيائي كبير اسمه أينشتاين، لكن هذا العالم له عندي مكانة خاصة. السبب هو من ألمانيا. السبب أنه قال: كل إنسان لا يرى في هذا الكون قوة هي أقوى ما تكون، رحيمة هي أرحم ما تكون، عليمة هي أعلم ما تكون، حكيمة هي أحكم ما تكون. هو إنسان حي ولكنه ميت. هذه كلمة رائعة لهذا العالم الذي جاء بنظرية النسبية التي قلبت مفاهيم الفيزياء في العالم. هذه النظرية تؤكد أن السرعة المطلقة في الكون هي سرعة الضوء. السرعة المطلقة في الكون هي سرعة الضوء. الضوء سرعته التقريبية 300 ألف كيلومتر بالثانية الواحدة. يعني الدرس 60 دقيقة، اضرب 6 ب3 ب18. الدقيقة 60 ثانية، في عنا صفر، و300 ألف 5 صفار وصفر 6، 18 قدامهم 6 صفار. سرعة الضوء بهالدرس 18 مليون كيلومتر. يعني الضوء قطع بهالدرس 18 مليون كيلومتر قطعهم. فهذا العالم اكتشف السرعة المطلقة في الكون، إنها سرعة الضوء التقريبية 300 ألف كيلومتر بالثانية. الآن أي شيء مشى بسرعة الضوء أصبح ضوءا. يعني هالساعة لو أتيح لنا أن نجعلها تنطلق بسرعة الضوء لفقدت كل خصائصها وأصبحت ضوءا. أي جسم يمشي بهذه السرعة يصبح ضوءا. في تعريف للزمن دقيق جدا، يقول لك لو حركنا نقطة تحريكا مستقيما، يعني أقل مفهوم في الهندسة النقطة، لو حركت حركة مستقيمة لشكلت خطا، لو الخط حرك حركة مستقيمة لشكل سطحا. هذا خط أما هذا سطح. لو أن السطح حركناه حركة مستقيمة لشكل حجما. هذا الحجم إذا حركناه شكل زمنا. فقالوا في تعريف الزمن هو البعد الرابع للأشياء. يعني هذه الطاولة لها طول
وعرض وارتفاع. الآن هذه الطاولة بعد 20 سنة بيتغير لونها، فتغير اللون هو البعد الرابع. يمكن بعد 20 سنة يكون هالمكان هذا صقيل أكثر من حركة اليدين عليه. يعني بتلاقي درج حجر بالأبنية القديمة مع الاستعمال الشديد، يعني بتلاقي آلة خياطة مستعملة من عام 1930، بتلاقي الخيط حافر حفرة على هذه المكنة. فالزمن البعد الرابع على الحركة والاستعمال بينشأ تغيرات. هالقميص له وزن، له أبعاد، لكن بس تلبسه 5 سنوات في مكان بيصير ضعيف، اللون بيتغير. فكل تطور يأتي بفعل الزمن يعد البعد الرابع للأشياء. كل شيء له وزن. بالمناسبة الجماد شيء له وزن، له أبعاد ثلاثة، يشغل حيزاً، هذا الجماد. طيب النبات شيء له وزن وله أبعاد ثلاثة ويشغل حيزاً لكنه ينمو. الحيوان شيء يشغل حيزاً وله أبعاد ثلاثة وينمو ويتحرك، بيمشي. النبات ما بيمشي، أما الدابة بتمشي. الإنسان شيء يشغل حيزاً وله أبعاد ثلاثة وله وزن وينمو كالنبات. يعني بيكون ابنك هيك طوله ب18 أطول من أبوه. في أولاد ما شاء الله طول سامق، وينمو ويتحرك ويفكر. فأنت الميزة الوحيدة التي ميزك الله بها أنك تفكر. فصار نظرية النسبية أن كل جسم سار مع الضوء أصبح ضوءاً. واضح تمام. الآن هذا الدرس في إضاءة، هذا منبع ضوئي ونحن مستقبل ضوئي. المستقبل الضوئي يصدر موجات ضوئية سرعتها 300,000 كيلومتر بالثانية. لو تصورنا أن مركبة فضائية تمشي مع الضوء، هذا الدرس يبقى على ما هو عليه إلى مليارات السنين. لو تصورنا أن الضوء ركبنا مركبة أسرع من الضوء، يعني سبقنا الضوء، لرأينا بهذه العين معركة بدر. شيء علمي. لو سبقنا الضوء تراجع الزمن، نرى بهذه العين موقعة بدر وأحد والخندق والقادسية واليرموك. لو سرنا مع الضوء توقف الزمن. هذا المنظر يبقى إلى أبد الآبدين. لو قصرنا عن الضوء بتراخى الزمن، تكون الساعة في الفضاء الخارجي تساوي 1000 سنة. إلى هنا في مؤتمر الإعجاز الخامس الذي عقد في موسكو طرح موضوع خطير، موضوع أن هذه النظرية العملاقة التي جاء بها أينشتاين مدرجة في بضع كلمات في القرآن الكريم. الآية: وإن يوماً عند ربك كألف سنة مما تعدون. وإن يوماً عند ربك كألف سنة مما تعدون. العرب
مخاطبون بهذه الآية مما تعدون أيها العرب. والعرب تعد السنة القمرية، والقمر بدور دورة حول الأرض كل شهر. الآن القمر بدور دورة حول الأرض كل شهر. هلأ طلابنا الأكارم، لو أخذنا مركز الأرض ومركز القمر وصلنا بينهما بخط، ما هذا الخط؟ القمر يدور حول الأرض دورة كل شهر. الخط الواصل بين مركز الأرض ومركز القمر يساوي نصف قطر الدائرة التي هي مسار القمر حول الأرض. هل من الممكن أن نعرف طول هذا الخط؟ طبعاً. نصف قطر القمر مضاف إليه نصف قطر الأرض مع المسافة بينهما. هذا الخط نصف قطر الدائرة التي هي مسار القمر حول الأرض، ضرب 2 القطر، ضرب 3.14 البي المحيط، 12 دورة بالسنة ضرب 12 بالسنة، ب1000 سنة ضرب 1000، يعني نصف قطر الدائرة التي هي مسار القمر حول الأرض، والتي نأخذها من نصف قطر الأرض مع نصف قطر القمر مع المسافة بينهما، ضرب 2 القطر، ضرب 3.14 المحيط، ضرب 12 بالسنة، ضرب 1000 ب1000 سنة. يعني أحد الطلاب اليوم على الآلة الحاسبة بعدها، سهلة جدا. هذا الرقم هنا لو قسمناه على ثواني اليوم لكانت سرعة الضوء لا التقريبية ولكنها الدقيقة 299,752. يعني ما يقطعه القمر في رحلته حول الأرض في 1000 عام يقطعه الضوء في يوم واحد. ولأن سرعة الضوء تقاس بالثواني نقسم على ثواني اليوم. وإن يوماً عند ربك كألف سنة مما تعدون. هذا البحث يزيد عن 80 صفحة عندي، إلا أنني عرضته لكم ملخصاً. وهذا البحث عرض في مؤتمر الإعجاز العلمي الخامس الذي عقد في عاصمة كانت ترفع شعار لا إله فقط، ولحكمة بالغة أن الباطل كما قال الله عز وجل إن الباطل كان زهوقا. زهق الباطل وعقد مؤتمر في موسكو في الإعجاز العلمي. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.